اصعب حاجه هي انك découvrir باللي ديت des décisions اللي حكموا على l'entreprise تاعك بالاعدام. سمانه هذه تلاقيت مع une entreprise اللي تخدم la production تاع des produits à grande consommation، وكان عندهم مشكل كبير انه les ventes هبطوا، ولقينا باللي في ظرف عام برك ال chiffre d'affaires تاعهم هبط بقريب 50%. كي تعمقنا لقينا tout simplement داو deux décisions اللي حكموا عليهم بهاد الحال راهم فيها. La décision الاولى، كي دخلوا لل marché واش راحوا داروا؟ راحوا دخلوا ب un produit qualité طالعه وهبطوا ال prix par rapport les concurrents، و la différence كانت vraiment vraiment كبيره، وين les produits تاع les concurrents تاعهم اللي كانت ال qualité تاعهم خير منهم كانوا يبيعوا هما ب prix 20% moins cher عليها. الغلطه ال deuxième، c'est que اعتمدوا على un seul canal، وين راحوا شافوا une zone، مثلا راحوا شافوا الغرب وخيروا un seul distributeur هو اللي يدير لهم la distribution تاع les produits تاعهم في la zone هذيك، وين كي تبدل ال commercial تاع ال distributeur هذاك اللي vraiment كان يجيب لهم des chiffres كبار، les ventes هبطوا وال chiffre d'affaires تاعهم هبط بقريب 50%. Donc l'entreprise هذه واش كان لازم عليها دير؟ الحاجه الاولى، ما كانش عليها لازم تدخل بهاد la stratégie تاع ال pricing. الحاجه ال deuxième، كان لازم عليها تاني تخدم على ال consommateur final، وين تخلي ال consommateur final هو اللي demander ال produit تاعهم، ماشي يستنى من ال distributeur هو اللي يلحق لل consommateur باللي يا ولدي ال produit هذا qualité تاعو مليحه وال prix تاعو راهو بزاف هابط par rapport des concurrents واحد اخرين ولا des marques واحد اخرين. وباش تقدر تلحق لهذا ال niveau، tout simplement روح شوف l'audience تاعك وين تضيع وقتها، وين راهي تجوز وقت كبير. وين راهي تجوزو؟ في les réseaux sociaux. Donc فرضا لقيت l'audience تاعك راهي تجوز وقت كبير مثلا في تيك توك ولا في لينكدين، هنايا نروح ندير une stratégie de marketing اللي toucher لي l'audience تاعي. L'objectif ماشي انها تشري عليا، l'objectif اني نعرفها بال produit، ن positionner ال produit تاعي مليح عندها، نخدم على ال brand awareness. من بعد غير à travers marketing digital راح نقدر نخلي ال consommateur هو اللي يروح عند ال revendeur ي demander ال produit. Automatiquement واش صرا؟ ال revendeur هذاك يروح عند ال distributeur قال اعطيني ال produit هذا، وتولي خلقت ال besoin من ال consommateur، وتولي au contraire يولي ال distributeur هو يحوس على ال produit تاعك. Donc l'approche هذه برك لو كان يفيقوا لها les entreprises، bon هما يعني فاقوا لها، c'est juste مازال ما عرفوش كيفاش ي appliquer وها. لو كان يعرفوا مليح كيفاش ي appliquer و l'approche هذه les entreprises algériennes، حتصنع فرق كبير وحتبدل معايير المنافسه في ال marché algérien.